أقبلت يا رمضان الخير مستبقا والقلب يشتاق دوما. يقول الله جل جلاله: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أيها الحبيب المبارك، أما وإنك في شهر القرآن لن تجد سعادة ولا طمأنينة ولا شفاء إلا في هذا القرآن. قولوا لي بربكم أي سعادة وأي سكينة وأي حياة طيبة نريدها ونحن بعيدون عن كتاب الله جل جلاله؟ أليس الله يقول في مطلع سورة طه: طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. كيف يشقى من يعيش مع القرآن؟ كيف يحزن؟ ولهذا الله ختم سورة طه بقوله: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. فلا يضل في الدنيا ولا يشقى في الآخرة. هي عودة صادقة إلى كتاب الله لتنتهي معاناتنا في هذه الدنيا، لنسعد، لنغلم، لنظفر، لأن الله جل جلاله يقول: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة. شفاء لكل هم ولكل ضيق ولكل معاناة، لكن يا ليت قومي يعلمون. فاغسل معاصينا فالجرح كبلنا، فاغسل معاصينا.